الله الله، كملنا. اخر حاجة هي ال fraise باش ما يذبلش وباش ما يتهلكش. voilà، باش نعمل انا شوية juste سكر محور دوبلاش. يعطي هكا شوية نكهة ولون وكهو. voilà. باش نعمل، ما نجمش ما نحطش topping viennoise. Fraise باش يعطينا اللمعة في الكيس. وكيف كيف اللي يحب حاجة vraiment حلوه، donc نكمل. تو انا مش نشدكم الكسكسي من ال fraise والسلطه. صحة وبالشفاء. صحه. وريقه النعناع هذيك اللي باش نمضغوها في الاخر باش كامل تهضم لنا الكسكسي والدنيا الكل. يلا. Voilà. هذا ال fraise نتاعنا، كملنا كل شيء. انا طيبت كسكسي اليوم سنيب الكرتاج، اللي هو الكسكسي اللي ذكرنا في ايام زمان وفي طعم الايام الزينة كما نقولوا. Donc استعملت الكسكسي سنيب الكرتاج، واستعملت الطماطم بنينه، هريسه نتاع كيف كيف بنينه، بنينه هي اسمها بنينه وهي بنينه. وشنو اللي اخر استعملت؟ اي بطبيعة الحال طيبنيه باللحم العلوش. الزينة انا هكا اقترحت الزينة نتاع التبسي، donc اذا كنت تحبوا تعملوا كيفنا اعملوا. وكيف كيف عندنا سلطة اللي هي laitue بال noix، حطينا فيها ال noix، حطينا فيها الفرماج هكا ولا بشي gouda en cubes قيصر ولا sauce بونا، sauce vinaigre balsamique. ومانولا لقات لنا فيح ال fraise، ريحته ياسر ياسر بنينه، اللي هو سكر الزهر viennoise. كالعادة ديما نذكركم، تقولوا لي شبيك مغرومه به، اما vraiment جربوه وتذكروني. فما برشا ناس بالحق كوثر جربوه قالوا لي يعطيك الصحه، في القهوه، في ال fraise، في les desserts tunisiens نتاعنا الكل. Donc حاجة بنينه et surtout ماهوش sucré. اي ماهوش sucré، والريحه فاوحه، ريحه الزهر على الاخر. Donc هذا المقترح نتاعنا اليوم، ان شاء الله ان شاء الله اعجبكم، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. منولا، شنو تحب تقول لجمهورنا اللي يتبع فينا؟ Merci beaucoup على les commentaires اللي تحطوا لنا فيهم. ان شاء الله نكونوا كنا خفيف ظل عليكم، وديما رانا نستناو اقتراحاتكم بقلب كبير، وان شاء الله. ونحب نسلم على امي وبابا وتونس الكل، وان شاء الله ربي يحفظنا من الوباء اللي نحن فيه. يدوم علينا النعمه. امين. بشره. نحب نقول كل عام وحي بخير، امي وبابا، خواتي، اختي، خويا والصغار والعيلة الكل وعائلتنا الكبيرة ولا الناس اللي تتبع فينا، ونقول لهم ميرسي على les commentaires نتاعكم. يعطيك الصحه، وانا نقول لكم ليكم الكل ان شاء الله كل عام واحنا حيين بخير، وملتقانا غدوه ان شاء الله في نفس التوقيت من 4:30 ل5 في كواجينا. شهية طيبة و bye bye. Mila Stoneware, décoration et art de table. سنابل كرتاج، طعم الأيام الزينة. Viennoise حلوة منك. محلاها الحياة مع Président. القيصر بنا تعيش معانا. كون ارتيستو الشوكولاتة بال tartine ولا en poudre. ارتيستو، ارتيستي روحك. Service Diamant يصفي القلوب ويساعد الجيوب. La gamme Diamant، فخامة، فيانة وسلعة مزيانة. Diamant, vivez, aimez, cuisinez autrement. بنة الكوجينة كي تبدا ريحتها طماطم وهريسة بنينة، طماطم وهريسة بنينة، بنة على بنة، وفي الكوجينة عاملين رنة بنينة منورة الكوجينة. السلطة زينتها تن، والبريكة بنتها تن، والبيتزا أصلها بالتن، والطاولة التونسية ما تحلى كان بتن سيدي جابر. تن سيدي جابر، قوتنا في جودتنا. بونا. نجيبوه مع خوخة برشا تعب في التحضير والتصوير، أما كي ندخل داري كوجينتي هي عالمي، وين نلقى راحتي وجوي، وين نتفند ونحي التعب نهار كامل. Votre cuisine autrement. مطابخ عصرية، قوة في الأداء، فخامة في التصميم، تقنية متطورة. أرسوليك صممت لكل الأذواق. أرسوليك متوفرة في كل محلات الأجهزة الإلكترونية عبر الجمهورية.